لا والو، ما يجيها رمل ما تقعد موسخه والو. وكاين اللي يغسلوا فيها وكاين احنا ما نغسلوا فيها، يغسلوها بالماء، احنا ماناش نغسلوا فيها. لا. ناجي بن عمر من ولاية الواد، نخدموا خبزه ملة والتاي. احنا عندنا هذه خبزة ملة نديروها في الرمل، نخبوها تحت الارض. هذيك خبزة الملة داروها شيابنا بكري، هذه اللي قدم شيابنا اللي قدم. نديروا فيها حوايج عروبيه، معناها بصله، زروديه، طماطم. والله تعلمتها وحدي، تعلمتها في الصحراء. عندنا لحم ملول، خبزة ملة، فتفوت. لحم نديرو كيما الخبزة هكا، نديرو في السلفان، نديرو كي الخبزة فتفوت، معناها خبزة يابسة نديرو لها la sauce تاعها، فيها اللحم la sauce عادي. نرقل الحوايج ورقل العجينة، ومن بعد خلاص خلي العجينة تريح شوية، فهمتني؟ والحوايج نطيبها نخليها تريح شوية من السخانة، واخدم خدمتك. نحط نطبقها وندير محجوبة كما تقولوا انتم، ندير فوق منها اختها ونسكروها ونملوها في العافية. وكاين نديروا لها فرماج وكاين لا، كاين نديروا لها لحم viande hachée يقولون. نملوها هنا معناها لا والو، ما يجيها رمل ما تقعد موسخه والو. وكاين اللي يغسلوا فيها وكاين احنا ما نغسلوا فيها، يغسلوها بالماء، احنا ماناش نغسلوا فيها. لا، نفضوها وخلاص c'est bon، تتكل ما تجيها حتى رمل. قوة النار مازوزي قوة كبيرة والله. كل بلايص كل تجي السياح، والله كلها اللي تجي يعجبها الجو. خل هكا عربية احنا شتين تاعها طبيعة طبيعي، مش نوع مقارونة، نوع طبيعي، معناها حوايج طبيعية، حوايج تاع ارشيف كيما نقول، كل الصحي يعني. و est-ce que اي واحد يقدر يطيبها؟ لا لا، ما كاش، مش اي واحد. في واحد يعرفها وواحد ما يعرفهاش. والله لازمك تتعلم مع اللي يطيبها. لا لا، عادي، حتى مش ولد الصحراء. واحد 20 دقيقة خبزة الملة. بقي لي لحقت 20 دقيقة من الليل. ايه، الامور هكا راهي مريقلة.